فوالا نخلي هذيك. هادشي مشى بحالو. قلت لكم دابا هنا راني ساليت، ولكن خصني نبين ديك اف تيلد تكون باينه عندي في الكتابه ديالها. واخا باش نبينوها حنا نمشيوها بالعقل. باش نبينوها اش غنديرو حنا؟ ننطلقو منها هي ونشوفوها واش تتساوي هادي ولا ما تتساويهاش. غادي نكتب ديستونس بريم ديال اف تيلد دو اكس اف تيلد دو اكغيك ونشوف واش تعطيني هادي ولا ما تعطينيش هادي. نكتبها ديستونس بريم ديال اف تيلد دو اكس اف تيلد دو اكغيك مالها؟ شنو تتساوي؟ شنو هي اف تيلد دو اكس؟ قلنا هي لا ليميت، حتى هي لا ليميت هنا اكس، دونك لا ليميت ديال شي حاجه اللي كتجي لاكس. اكس فين كاينه؟ كاينه في ابار، هي لا ليميت ديال اكس ان كونفيرج فيغ اكس ديال اف دو اكس، اف دو اكس ان. وهذه لا ليميت ديال اكس ايكغيك ان كونفيرج فيغ ايكغيك ديال اف دو ايكغيك ان. هاد اكس ان سي une suite d'éléments de A. هاد la suite x n c'est une suite d'éléments de A. x n converge vers x. حنا تعرفوا بان f tilde de x ou la f tilde de A هي la limite quand x tend vers A ديال f de x. ديك x هي اللي تمشي ل A. دونك هنا العكس، حيت عندي x دونك هي خص شي حاجه تكون تجي لعندها تطوندي فيغها هي. دونك هاد la suite x n هي اللي كتجي عندها. هنا لا ميم جوج بالنسبه ل y. فوالا est égal à quoi؟ هاد لا ليميت كون x n tend vers x ديال f de x n شنو هي؟ لاحظتي شنو هي؟ هادي f uniformément continue. هادي شنو هي بالضبط؟ دونك راه كونتيني، غتدخل لا ليميت، ندخل لا ليميت، هنايا غتدخل لا ليميت عاديه. دونك لا ليميت ديال f ديال 2 x n غندخلو لا ليميت بكل بساطه، حيت هنا هي لا ليميت تكون هنا هي f de x، هنا f de y. f de x f de y حيت f عندنا انيفالمون كونتينيو، دونك كتدخل لا ليميت شي حاجه عاديه. ولكن انا ما بغيتهاش، بغيت تخرج لي بحال هادي. انا بغيتها تخرج لي بحال هاد الشكل، يعني تكون تعطي لي اف دو اكس ان اف دو ايكغي ان. خصني نعاود نكتبها بشي طريقه باش تعطيني بحال هادي، هي اللي بغيت انا. هادي خصها تعطيني بحال هاديك. نقدر نعبروا عليها بواحد التعبير اخر. شنو هو نديرو له هنا باش هادي تعطي لي هي هادي؟ كيفاش ندير نعبر عليها باش تعطي لي هادي بحال هادي؟ خوت يكون باش نخدم نقول هادي فينيسيون. كيفاش ندير نعبر عليها؟ هكاك. دابا هنا عندنا اف تي دو اكس دو ا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ ا ديال اف دو اكس. فوالا ايوا شنو هي اف دو اكس ان؟ اف دو اكس ان شنو هي؟ ها هي تعطينا اف دو اكس. وي داكشي اللي بغيت هو هذاك. وي حيت هادي براسها هادي قلنا ديستونس كونتيني، نعاود ندخل لا ليميت. من حقي ندخل لا ليميت حيت هي كونتيني. الا دخلت لا ليميت غتقتحم هادشي كله، غتقتحم ديستونس حيت هي كونتيني، تقتحم اف. وهادي براسها تعطي لي هادي هي ديستونس دو اف دو اكس اف دو ايكغي انفيريور ا ايبسيلون. ندخل لا ليميت هنا، ندخل لا ليميت. ولا ليميت ديالاش هنا؟ ندخل لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. الا دخلت لا ليميت هنا غتقتحم لي كلشي، حيت علاش؟ هادي كونتيني وهادي كونتيني و ايبسيلون ما تيتاثرش بالليميت، دونك كتقتحمها وتعطي لي هادشي هذا.
غتعطي هذا الشيء هذا، وهذا راه هو هذا بالضبط ناقص بخير. هذا راه هو هذا كما قلت لكم قبيله تنديرو هنايا هي لا ليميت. لا ليميت نديرو هنايا كون ان تنفيغ بلوس انفيني ديال اف دو اكس ان. هنا لا ليميت كون ان تنفيغ بلوس انفيني ديال اف دو ايكغيك ان. راه هي اف دو اكس ايكغيك، هي هذه بالضبط، هي هذه بالضبط، هي بالضبط هي هذه كون ان تنفيغ بلوس انفيني. حيت هي شي واحد لا يقول لك راه هاد اف تيلد هي لا ليميت كون اكس تنفيغ ا افيك اكس ابارتيان ا. وهي هاد ان تنفيغ بلوس انفيني يمكن لي نعوضو ب اكس ان تنفيغ اكس، اكس ان تنفيغ اكس، اكس ان ابارتيان ا. حيت كون بحال تغيير متغير، كون اكس ان تنفيغ اكس راه ان تنفيغ بلوس انفيني، اولا العكس كون ان تنفيغ بلوس انفيني راه اكس ان تنفيغ اكس. دونك يمكن لي هادي نحطها بحاجه اخرى ندير لها هادي. دونك هادشي راه صافي دابا تبسط حتى لاقصى درجه. اكس ان تنفيغ اكس ديال اش؟ ديال اف دو اكس ان. ولا ليميت كون ان تنفيغ كون اكس ان تنفيغ y n تنفيغ y ديال اف دو y n. هادي راه هي هادي، حيت كون ان نديرو تغيير متغير، كون ان تنفيغ بلوس لانفيني اكس ان تنفيغ اكس صافي ندير اكس ان تنفيغ. دونك وهادي راه هي اف دو اكس اف دو y. دونك في الاخر غادي تكون عندي هادي اللي وصلت لها قبيله هي هادي. دونك غنكون مونطريت لا بروف ديال تيوريم دو برولونجمون. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح، والفكره نتمنى تكون وصلت مزيان. وكما قلت لكم في الحصه السابقه، الانسان يحاول ما امكن ينظر الاشياء ببساطه. Il ne faut pas compliquer les choses, il faut voir les choses d'une façon simple. Il faut être optimal. À force de forger, on devient un forgeron. Et à force de faire les mathématiques, on devient un mathématicien. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى فيديو قادم إن شاء الله.